السلام عليكم. اعتذر على لو روتار اللي سميتو، مي كنا تنديرو دوطخ فيديو ديال لا جينيتيك دي زابلويد. المهم نبداو. لو سيكل دو كريبس عنده 3 ديال لي نون: سيكل دو كريبس، سيكل دو لاسيد سيتريك، سيكل تريكاربوكسيليك. واش سميتو سيكل دو كريبس معروف بها حيت على قبل السميه ديال العالم اللي اكتشفو اللي هو هانس كريبس. المهم قبل ما ندخلو في لي زيتاب ديال سيكل دو كريبس خصنا نعرفو دي زانفورماسيون اسونسييل اللي هما se déroule dans le cytoplasme des prokaryotes اما دي زوكاريوت تكون في لا ميتوكوندري. وعلاش تكون في لا ميتوكوندري؟ حيت تما كاين الاكسجين، وبطبيعه الحال لو سيكل دو كريبس نيسيسيت دوكسيجين. ولا بروميير ايتاب ديال السيكل دو كريبس دابا نشوفوها اون ديتاي من بعد، هي تنجمعوا لاسيتيل كوا مع لوكزالو اسيتات، هاد واحد لي كومبوزيت دابا نشوفوهم حتى هما وتعطيونا لي سيترات. هادي هي لا بروميير رياكسيون باش يبدا لو سيكل دو كريبس. بريف، واحد الريمارك مهمه واللي هي le pyruvate n'entre pas dans le cycle de Krebs. نساوش هادي، ما تيدخلش في السيكل دو كريبس. البيروفات اش يطرى ليه؟ البيروفات تيتحول لاسيتيل كوا، وهاد لاسيتيل كوا هو اللي تيدخل ليا في السيكل دو كريبس. مازال البيروفات ما تيدخلش في السيكل دو كريبس، لاسيتيل كوا اللي تيدخل فيه. مي كيفاش يتحول ليا البيروفات لاسيتيل كوا؟ عندي واحد لونزيم سميتها، نتوما تبعوا على سوري باش تفهموا، سميتها بيروفات ديزيدروجيناز. هاد البيروفات ديزيدروجيناز و بي دي اش، المهم لابريفياسيون ديالها تتكون من ثلاثه ديال لي زونزيم. كاينه دي كاربوكسيلاز، اون اسيتيل ترانسفيراز ما بالبلو، اي اون اوكسيدو ريدكتاز. شتا هاد دي كاربوكسيلاز هادي تتحيد ليا. اش تعني دي كاربوكسيلاز؟ تتعني واحد لونزيم تدير دي كاربوكسيلاسيون، تتحيد سي او 2. ها هو منين حيداتو سي او او، ها هو طار سي او 2 كربون 1 بطبيعه الحال. كربون 1 طار هو اللي او اللي فيه، ها هو سي او 2. اون اسيتيل ترانسفيراز يعني تلصقوا واحد الاسيتيل ترانسفيراز، واحد الستيل كوا، ها هو بيلصق واحد الكوا اس، ها هو اس اش، هو بيلصق في بلاصه هذا اللي تحيد، في بلاصه كربون تحيد، يعني بيلصق مع الكربون 2. ها هو لصق هنايا شفتوه، ها هو كربون 1 ها 2، وهو اس اس كوا. مزيان. ايجي اون اوكسيدو ريدكتاز، تندير واحد الريدكسيون ديال اش؟ ديال واحد ان ا دي بلس. الان ا دي اش منين جات هاد اش؟ جاتها من هاد اس اللي لاصقه مع هاد اش اللي لاصقه مع اس. طيب مزيان ساهله. وهاني قديت لاسيتيل كوا ديالي تكون من جوج ديال لي كربون او اس كوا لاصقه فيه الفوق. مزيان. شتي هاد لا رياكسيون هادي مهمه، تعتبر بمثابه بحال قلتي شي قنطره، شي بون ما بين سميتو ما بين لا غليكوليز اي لي سيكل دو كريبس. بحال قلتي شي قنطره تربط بين بيناتهم. ندوزو لحاجه اخرى. عندنا عام سيدي هنايا قال لك ان فيديو تاع سيكل دو لاسيد سيتريك. شتي واحد المعلومه هنا مهمه، غادي هاد لي ديتاي، هاد لي رياكسيون اللي هنا غنشوفهم اون ديتاي من بعد. اش قال لك هنايا؟ واحد المعلومه مهمه. شتي هذا اللي مدور عليه بلو روج هنايا، هاد الكومبوز اللي سميتو لوكزالو اسيد. شتي هذا هو لو بروميي، هو كتب لك هو باش يبدا السيكل دو كريبس، هو باش تيسالي السيكل دو كريبس. هو لوكزالو et se termine aussi par l'oxaloacétate. Début par l'oxaloacétate, se termine par l'oxaloacétate. انا هاد لوكزالوسيت بخيلو مع بحال شي باب، هو منش ندخلو هو منش نخرجو، باب ديال شي دار هو منش ندخلو منش نخرجو. دونك هو باش يبدا السيكل دو كريبس و باش غادي يسالي بطبيعه الحال، يعني بحال شي بريزوني محبوس في السيكل دو كريبس تيخرجش منه. نبداو على بركه الله لي رياكسيون ديالنا. اول رياكسيون هي كوندونساسيون دو لوكزالواسيتات اي دو لاسيتيل كونزيم ا. هاد لا رياكسيون انتبهوا معايا مزيان باش تفهموها مزيان. الاغلبيه المهم فيها شويه ديال سميتو ديال الصعوبه. المهم التيب ديال الرياكسيون هي سميتها كروتونيزاسيون. المهم عندنا عام سيدي لوكزالواسيتات افيك لاسيتيل كوا. شتي هاد الجوج هادو كنجمعوهم بحال قلت لك نخلطهم مع بعضهم باش يعطيونا واحد الكومبوزي اللي هو السيترات. ولكن كاينه واحد الحاجه ما بين السيترات وهاد الجوج اللي سميتها السيتريل كوا، واحد الانترميديير. طبعا نعرفوا حتى هو كيفاش يتقاد، ان السيترات ساهل نلقاوه، خصنا نفهموا هذا كيفاش يتقاد. المهم تبعوا معايا مزيان. تي لاسيتيل كوا ديرو بالحمر ومدور عليه بالحمر ياك، والكزالوسيتات هو هذا اللي بالبيض هنا. المهم تابعوا معايا. كاين لاسيتيل كوا تكون جوج ديال لي كربون، كاينه اس كو هنا وكاينه كربون 1 كربون 2، سي او فونكسيون سيتون سي اش 3 ميثان. المهم شتي هذا اللي مدور عليه بالحمر، ها هو هنايا كامل بالحمر، يا بلاصه سي اش 3 ولا سي اش 2. شوف سي اش 3 استيل كوا، سيرو سيتريل كوا، وشوفوا معايا مدور عليها بالحمر. عندي اس كوا
سي او سي اش 2. ما بقاش سي اش 3. علاش؟ ديك اش دابا نقول لكم فين مشات ديك اش. هذا قلنا هذا هو لوكزالو اسيتات. شوفوا معايا لوكزالو، شوفوه من التحت. ها هو التحت ديالو سي او او، ها هي سي او او. سي اش 2 ها هي سي اش 2. شوفوا في لاستوري فين سميتو متبع هنايا وهنا سي اش 2. ها السي، شتي هاد السي هادي نوريها لكم. شتي هاد السي هادي هنايا اللي فيها دوبليزون اون فونكسيون سيتون ديال لوكزالو اسيتات كربون 2 ديال لوكزالو اسيتات. هذا يبقى بلاصتو وبينزل عنده الكربون 1 يلصق فيه. ها هو بينزل عنده لهاد البلاصه. ها هو نزل، شفتوه كينزل. ها هو انا نازل. وهاد او هادي ما تبقاش او، غتولي او اش. منين جات هاد اش هادي؟ جاتها من هاد اش 2 اللي كانت هنا. ها هي سي اش 3 اللي كانت هنا عفوا. ها هي جاتها ديك اش اللي شاط، وهنا بقات سي اش 2 ديال لاستيل كوا. مزيان. دونك هذا هو سيتريل كوا. يعني واحد لونزيم هي اللي سمحات لي ندير هاد السيتريل كوا اللي سميتها سيترات سانتيتاز. ونفس هاد لونزيم هادي ولكن تنزيد عليها اش دوزو. اش بغات تعطيني السيترات. اشنا هو الفرق بين السيتريل كوا والسيترات؟ فرق ساهل. شتي هاد اس، هاد كو ا اس بطير وبتجيب بلاصتها او. ها هي علاه درنا بلس اش 2 زو، يعني كاينه كاين اتوم ديال الاكسجين وحده. ها هي غادي نلصقها بلاصتها. ها هي ولات عندي سي او او، وداك الشيء الاخر بقى هو. ايوا هاد اس كوا اللي طارت نزيد ليها هاد جوج لي اش غتولي كوا اس اش بلس اش. صافي يعني قديت كومبوزي ديالي اللي هو السيترات. تري سامبل. لا دوزيام رياكسيون تتسمى ايزوميريزاسيون دي سيترات. ساهله بزاف. تنديرو هي واحد ديزيدغاتاسيون وواحد ليدغاتاسيون. يعني ديزيدغاتاسيون تنحيدو اون موليكول داش دوزو، ليدغاتاسيون تنزيدو لا موليكول داش دوزو. المهم هي مجموعه فيها جوج لي رياكسيون اللي قلتي عليها درت 2 بلس 3. المهم ها هو السيترات ديالي. السيترات ها هو كما تشوفوه. حيدت منه اش دوزو. ها هي حيدت منه او اش من هنايا. حيدت او اش من سميتو من لوكزالو اسيتات، وحيدت اش من لاسيتيل كوا. ديما هذا الفوق هو لاسيتيل كوا، وهذا الكربون 1 2 3 4 هادو ديال لوكزالو اسيتات. شوفوا معايا في السيتريل كوا. ها 1 2 3 4 هادو السيترات 1 2 3 4. هادو ديال لوكزالو اسيتات، ولكن الكربون هذا 1 2 هادو ديال لاسيتيل كوا. مزيان. تاعنا 1 2 ديال ستيل كوا. دونك تنحيدو اش من هنا و اش من هنا. اكونيتاز ديال لونزيميتات ديال هاد القضيه تنلقى 6 اكونيتات على حساب ليزوميريزاسيون. من بعد لاكونيتاز نيت لونزيم نيت تندير هيدغاتاسيون. تنعاود نرجع الماء اللي حيدت في الاول، ولكن هاد المره تقلبهم. حيت انا او اش هنا بنزيد او اش لفوق. مزيان هنا اش. هادي تسمى ايزوميريزاسيون ساهله. وتلقى واحد الكومبوزي سميتو ايزوسيترات. لا رياكسيون 4 سميتها اوكسيدو ريدكسيون نيميرو 1 حيت كاينه نيميرو 2. المهم تلقى هذاك ليزوسيترات اللي قلنا بلس ان ا دي بلس تعطيني الالفا سيتوغلوتارات بلس سي او 2 بلس ان ا دي اش بلس اش، يعني ان ا دي اش 2 ديريكت. المهم تيب دو لا رياكسيون هي اوكسيداسيون كاينه اوكسيداسيون، يعني تندير واحد الاوكسيداسيون تنفقد سميتو، وتندير واحد ديكاربوكسيلاسيون. مزيان. هاي لا رياكسيون شوفوا معايا هنا. هذا هو لي زوسيترات اللي لقيت قبيله. سي او او سي اش 2 ديال الاسيتيل كوا. سي نقلبهم. ايوا حنا كنا دايرين قبيله سي او او هنا هما داروا هنايا. المهم باغاف مشكل. سي او او. المهم سي او اش سي او. مزيان. هذا هو لي زوسيترات. غادي تقاد ليا واحد الكومبوزي ما بيناتهم سميتو اوكزالو سوكسينات. عاد بعد تنلقى هذا الكومبوزي. المهم تندير واحد لوكسيداسيون، يعني ان ا دي بلس وتلقى ان ا دي اش بلس اش. يعني تتمشي ليا اش من هنايا. لو كربون نيميرو 3 ها هو، ها 1 ها 2 ها 3، يعني مشات اش من هنا. ها هي خصني اش اخرى خصها تمشي. غادي تمشي ليا من هنا، يعني مشاو جوج لي اش من هنا. هلا تلقى هنا دي اش 2 واحد لوكسيداسيون. مزيان. من بعد تلقى هذا كومبوزي اوكزالو سوكسينات قلنا. ابخي غندير واحد الديكاربوكسيلاسيون، يعني غادي غنحيد واحد سي او 2 من هذا. ولكن من بلاصه نحيدو غنحيد هذا. ها هو هذا غادي يطير. شوفوا هذا السوري هذا غادي يحيد وتولي عندي سي اش 2 بطبيعه الحال. سي اش 2 سي اكسترا. المهم تلقى هذا الكومبوزي، يعني كربون 1 2، يعني كربون 2 تحيد منه واحد سي او 2. هاي تحيد من هنا تلصق اش بطبيعه الحال باش نحافظوا على الهيبريداسيون. دونك عندي سي اش 2 سي اش 2 سي او سي او فونكسيون سيتون سي او.
مزيان. هذا هو الالفا سيتوغليتارات، ساهل، تكون من 5 كربون. مزيان. الانزيم اللي دارت لي هادشي سميتها ايزوسيترات ديزيدروجيناز. مزيان. لا رياكسيون الثانيه تتسمى ديكاربوكسيلاسيون اوكسيداتيف. مزيان. عندي الالفا سيتوغليتارات ديما تنجيب كومبوزي داك اللي خرج ليا تنعاود ندير ليه بزاف ديال لي رياكسيون. هاد الالفا سيتوغليتارات بليس انا غادي يعني عندي اوكسيداسيون ثاني بليس كوا، يعني تلصقوا واحد الكونزيم كنت حيدناه انا من عنده لصقوا تيكسيوني الكوا بليس سي او 2 بليس ان ادي اش. شتي هادو اللي نكتب لكم انا، يعني هادشي اللي غنقادو، وهادو هما لي كومبوزي اللي تيتفاعلوا، وهادو هما النواتج الغربيات. تيب ديال لا رياكسيون هي ديكاربوكسيلاسيون اوكسيداسيون، يعني نديرو تنحيدو سميتو واحد سي او 2، واحد المولكيول ديال سي او 2 تنديرو واحد الاكسيداسيون نقادو واحد ان ان دي. المهم ها هو الالفا سيتوغليتارات ديالنا، ها هو بلس ان ان دي بلس بطبيعه الحال. يمكن لي ندير على شكل هكا اسهم ونحطهم هنايا، ولا يمكن نكتبهم ديريكت هكا بلس ان ان دي بلس اش اس اش كوا. بطبيعه الحال ما نكتبش هي كوا اس هكا، نخليها بوحدها نتخافض على داكشي ديال الشيمي ليكيداسيون ديال لي موليكول. هذا هو السكسيوني الكوا. كيفاش تلقيتو؟ شوفوا معايا فاش تيختلفوا هاد الجوج. شي بلاصه ديال السي او 2 بلاش السي او، حيدت هاد السي او لصقت بلاصتها اسكوا، يعني درت ديكاربوكسيلاسيون. مزيان. حيدت هاد السي او 2 ها حيدتو لصقت بلاصتو اسكوا. مزيان. عندي السي او هنا سي اش 2 سي اش 2 هنا السي او، يعني بقى داكشي هو شتي هاد اسكوا هادي، هاي اسكوا فيها واحد لاشين هنا، دونك درت بها اوكسيداسيون. كان عندي ان اتي بلس، عندي ان اتي اش. مزيان ساهله. سكسيني الكوا او الانزيم اللي سمحت لي ندير هادشي هذا، واحد لو كومبلكس ديال لي زونزيم سميتو كومبلكس الفا سيتوغليتارات ديزيدروجين. ماشي. Deuxième réaction, la formation du liaison riche en énergie. هذه هي la réaction 6. Formation du liaison riche en énergie. عندي سكسيوني الكوا اللي لقينا بلس بي بلس جي دي بي. شتي هاد جي دي بي بحال قلتي ا تي بي، ا تي بي تتسمى ادينوزين، وهنا جي تي بي تتسمى غوانوزين. المهم غوانوزين دي فوسفات بعتني غوانوزين تريفوسفات. مزيان. سكسينات موين بي ا موين بلس كوا. مزيان. تبدو رياكسيون فوسفوريلاسيون، يعني قديت واحد سميتو واحد كومبوزي ريش اون فوسفور، يعني انرجي. هاهي كوا و جي تي بي. مزيان. ها لا رياكسيون كيفاش بدات. عندي سيكسيوني الكوا اللي شفناه، يعني دابا قلبوه بحال قلتي قبيله كانت اسكوا لتحت، دابا ولات الفوق. مزيان. المهم نقلبو حتى نتايا غادي تفهم مزيان. سيكسيوني الكوا سي او او سي اش 2 سي اش 2 سي او اسكوا. مزيان. بلس بي اي بلس جي دي بي. سكسينات باش تختلف سكسيني الكوا على السكسينات. السكسينات ما فيهش اسكوا يعني طارت. مزيان. هي طارت، هي حيدتها، ما هي كوا طارت. مزيان. جي دي بي بلس بي يعني جاني واحد الفوسفات من لو مي. شتي هاد الفوسفات مين جاني باش نشرح لكم مزيان. شتي هاد ليزون ديال اس كوا، علاش لقينا هي كوا هنا بوحدها و اس لا؟ شتي اس بحال قلتي عطاتني عطاتني هي واحد لا ليزون. هاد اس هادي، هاد ليزون شوفوا هنا، هاد اس مع كوا هاد ليزون ريش اون انرجي، يعني تعطيني واحد الطاقه كبيره بزاف. هذيك الطاقه كبيره بحال قلت سمحت لي نصاوب واحد البي اي، ها هو واحد الفوسفات لصقتو مع الجي دي بي اللي عندي في الميليو ديجا، وتعطيني جي تي بي، يعني قديت واحد لا موليكول ديال الانرجي ديك دو كريبس. هادي هي اول موليكول ديال الانرجي اللي كتينا. مزيان. جي تي بي. لونزيم اللي دار هاد القضيه كاين الاولى سيكسيني الكوا سانتيتاز، والثانيه يعني اللي حيدت لي هاد اسكوم هنا، الثانيه اللي صوبت لي جي دي بي، صوبت لي هاد جي تي بي، هي نيكليوزيد دي فوسفات كيناز. باش نحط بي اي فوق سميتو قلنا في لاغليكوليز بان الكيناز هما دي بروتين تيلصقوا لي بي اي فين ما كنلصقوا ليها فوق بحال ولا يحيدوا على حساب لا رياكسيون، نلصقوا فوق جي تي بي باش يقادو لنا جي تي بي. تري بيان. دوزيام رياكسيون قال لك ريجينيراسيون دو لوكزالواسيتات، نعاود قالت لوكزالواسيتات. جبتو لا رياكسيون يا اوكسيداسيون، تكون ساهله لا رياكسيون بطبيعه الحال. عندي هنايا السيكسينات اللي قديت هنايا، ها هو هنايا نفسه ساهل. سي اش 2 سي اش 2 سي او سي او دغيا تحفظوه ساهل. بلس اف ا دي، اف ا دي بلس ولا اف ا دي. تاع اف ا دي بحال ان ا دي، يا هذا اف ا دي يعني بالفان و ان ا دي. المهم دابا نكتب لكم لا ليست بريفيسيون ديالهم هنايا واش يعني. سيكسينات ديزيدروجيناز.
هي لونزيم سمحت لي ندير هاد لا رياكسيون، يعني حولت سيكسيونات للفيماغات. مزيان. هاد الفيماغات هذا باش يختلف على السيكسيون، يعني اف ا دي خصها جوج ديال لي اش. هاهي ولات عندي اف ا دي اش 2 درت اوكسيداسيون ديالها، يعني ولات عندي مشات اش من هنا مشات اش من هنا، ندير دوبل ليزون. هاي ساهله، سي اش سي اش، يعني حيت اش من هنا كربون 2 و اش من كربون 3. بيان ساهله لا رياكسيون. La réaction numéro 8 هي de type hydratation، يعني تنزيدو H2O. ودونك الفيماغات اللي لقينا قبيله غادي تحول ليا الالمانات. كون هي اللونزيم اللي غادي تحولوا ليا هي فيماغاز، تدي لي واحد ترانس اديسيون سيريو سبيسيفيك. هادي هي اللونزيم اللي بتجي ليا اللي بتسمح ليا ندوز من الفيماغات للالمانات. بطبيعه الحال تنجوتيو واحد لاش دوزو على لا موليكول، تناجوتيو في الكربون نيميرو 2 تناجوتيو او اش، وفي الكربون نيميرو 3 تناجوتيو اش. Très bien. La réaction 8. La réaction 8 هي دو تيب اوكسيداسيون، يعني تنديرو اوكسيداسيون ديال واحد الموليكول ديال ان ا دي بلس، تتولي ان ا دي اش بلس اش بلس. منين جاو هاد لي اش هادو بجوج؟ جاوها مناش؟ جاوها من الكربون نيميرو 2. تنحيدو من الكربون نيميرو 2 اش من هنا، وتنحيدو اش من هنا، تتولي عندي سي او او سي او. مزيان، سي دوبل ليزون او. ها هي. وبطبيعه الحال تلقى لوكزالواسيتات مزيان غراس واحد لونزيم سميتها مالات ديزيدروجيناز. دونك المرات تيتحول لي لوكزالو اسيت، وكما قلت لكم في الفيديو في الاول بان لوكزالو اسيت هو البريزوني ديال السيكل دو كريبس، هو الباب باش ندخلو باش نخرجوا السيكل دو كريبس. بيلون انرجيتيك، ردوا البال كاين عندي بيلون موليكولير هو المهم قراو سميتو داكشي تلقى في السيكل دو كريبس. اما بيلون انرجيتيك يعني لا تي بي اللي شحال قديت. انتبهوا معايا مزيان، عندي قديت في السيكل دو كريبس قديت داك البروفات اللي تحول لي لاستيل كوا. منين دخل السيكل دو كريبس اش طرا لي؟ عطاني جي تي بي بطبيعه الحال، اون موليكول دو جي تي بي تتساوي لي ان ا تي بي بطبيعه الحال 3 ان ا دي اش. اش قلت لكم بان اون موليكول ديال ان ا دي اش راه فيها تتساوي لي 3 لي زا تي بي. دونك 3 عندي 3 ديال ان ا دي اش، دونك 3 في 3 هي 9، يعني 9 ا تي بي ساهله. وعندي اون موليكول ديال اف ا دي اش 2، و اف ا دي هو قل من ان ا دي تعطيني جوج لي زا تي بي. اون موليكول حدا تعطيني جوج، هما كتب لكم هنا غومارك. دونك الا جمعت بيلون نيت ديال هادشي كاملو 1 بلس 9 بلس 12 بلس 2 باردون تعطيني 2 ا تي بي. دونك لو بيلون نيت ديال السيكل دو كريبس يعطيني 12 ا تي بي. انتبهوا مزيان اش بغيت نقول لكم لهنا، انتبهوا مزيان. 12 تي بي ديالاش؟ هاد 12 تي بي اللي خرجت ليا هي ديال بيروفات واحد. اما باقي عاقلين في لاغليكوليز، قلت لكم في لاغليكوليز بان تنقاد اون موليكول ديال بيروفات. دونك داك البيروفات هو اللي تيمشي ليه السيكل دو كريبس، يتحول ستيل كوا تيدخل داكشي السيكل دو كريبس تعطيني 12 تي بي. ولكن ما تنساوش في لاغليكوليز بان راه تيتقادوا ليه جوج ديال لي بيروفات. علاش؟ حيت هذاك الجليسيرال دي 3 فوسفات يتحول تيمشي وتعطيني بيروفات، وداك الديهيدراسيتون فوسفات تا هو تيتحول الجليسيرال دي 3 فوسفات وتعطيني ان بيروفات، يعني تيكون عندي ديما جوج بيروفات. دونك في السيكل دو كريبس يكونوا عندي جوج ديال لي سيكل، يعني 12 غادي تدوبل، يعني بتولي 24. سي تري بيان. هاهي كتبها لكم هنايا اون عرب كاع اتونسيون. هاهي كتبكم لو bilan énergétique du cycle de Krebs est 24 ATP. 24 ATP exactement. Car au cours de la glycolyse, on a la formation des deux pyruvates. Et 12 ATP, 12 ATP هادي c'est juste pour un seul pyruvate. Et واحد seul pyruvate واحد. C'est très bien. تكونوا فهمتوا سميتو هذا السيكل دو كريبس. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. الى اللقاء. السلام عليكم.